تفلت عليه. ابن الحسين عليه السلام كان ما ياكل يوم. سمعوا لي هاي لازمه مال اخلاق. طب رجال للمحل هو بته ترست تقريبا 5 سلات بالقاع. فالاب سالني على شغله فقلت له يا عمو موجود. كان ايش تقول له؟ بابا لا تظل كل ساعة تسال. انا من يم انحرجت. ورا شوية الاب هم سالني على شغله، كان شو تقول له؟ بابا مو قلت لك لا تسال؟ اسكت يلا اسكت وتعال صعد الغلط بالسيارة. لكم عمي هو هذا البر. ابن الحسين عليه السلام كان ما ياكل يومه، فسالوه قالوا ليش ما تاكل يومك وانت اشد الناس بر بامك؟ فقال لهم ما اكل اياها، خافية عاجبته لقمة ومد ايدي عليها قبل هي لا تاكلها فاصبح عاق. لكم هذا البر يا معودين. تربيه ماكو. طفله ابوها ما اشترى لها المصاصه وكان شو تسوي؟ العفو منكم تفلت عليه. تاخذ طفل طب للمحل هم ابوه ما اشترى له شغله وكان شو يسوي؟ العفو منكم، العفو العفو والله العفو. شال القندره تا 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 يضرب هبو لكم يا معودين. يعني هاي صدق اللي دي يصير. الاخ جيراننا شايل ابنه، فصديقه بصفة ايش قال له؟ اغلط على عمو. هاي من هسه تعلمه على الغلط. الاخ الطفل شو يسوي؟ يصيح الاب باسمه، ما يقول له بابا، يصيحه باسمه. هاي شنو هاي؟ من مدح الرسول عليه الصلاة والسلام ايش قال؟ وانك لعلى خلق عظيم. احكي لكم المواقف صايرة بالمحل يراد لي دفاتر. انتم هم صاروا وياكم هيك مواقف او ناس من قرايبكم ما عندهم بر بوالديهم او اي اخلاق ما عندهم، والكميه ان شاء الله من ذول الاشخاص كلش قليله. دي سيدي يا ابو جلد.